السلام عليكم. تنتمنى يكونوا الناس اللي دوزوا معنا البريباراسيون ديال العام اللي فات لي زيكزامان يكونوا كلهم ناجحين. وان شاء الله غنبداو في هاد لا سيري ديال لي كور عاوتاني الناس اللي يلا طالعين دوزيام اني. اول كور غيبداو به هو موديول ديال لوجيك كومبيناتوار. فيه لا بروميير شابيتر لي باز ماتيماتيك اي لوغ اوبيراسيون. هنا نهضروا على الالكترونيك نيميريك. l'électronique numérique, c'est une partie de l'électronique اللي فيها les circuits intégrés, les circuits logiques, اللي تيمتازوا بلا rapidité, la précision, la qualité et moins encombrement. يعني ما تيشدوش l'espace بزاف حيت seulement des circuits intégrés, ou la fiabilité ou bien l'efficacité ديال le travail. La facilité de production bien sûr, ou utilisation de dépannage et aussi la mémorisation de programmes est le plus important, c'est partie mémorisation. Alors logique numérique ou bien les circuits logiques numériques, c'est une partie de l'électronique. Donc première année électronique analogique ou électronique de puissance, les huma à base des semi-conducteurs. Donc les circuits numériques sous forme des circuits intégrés les à base des diodes et des transistors internes اللي هما سومي كوندكتور. الالكترونيك نيميريك تتستعمل بزاف لي يوتيليزاسيون اللي تنستعملوها حنا كوتيديان. باغ اكزومبل لوسكون prendre une photo, alors automatiquement تتسمى ان غراندور فيزيك اللي تدار ليها لا كونفرسيون انالوجيك نيميريك وتتخزن في التليفون في واحد لا زون ولا سيستيم دو تريتمون نيميريك. ابري ملي تبغي تافيشيها تتحول لك سو فورم نيميريك انالوجيك وتتافيشها في التليفون. ميم شوز بالنسبه لان ميساج اوديو او بيان ان فيديو كلهم تيتخزنوا سو فورم نيميريك او بيان اوسي اون ابل تيليفونيك. ابل تيليفونيك اوتوماتيكمون فو كومبوزي لو نيميرو. داكشي اللي تتقول كامل تيتحول سو فورم نيميريك. هاد الكونفرتيسور كاين في التليفون تيتحول نيميريك تيمشي في لا زون واحد لو سيستيم دو تريتمون. لو سيستيم دو تريتمون اللي غتكون فيه بالنسبه لابيل تليفونيك غيكون فيه داك لوبيراتور اللي غيخزن كاع دوك لي ميساج اللي قلتي في التليفون، و لوطخ ريسيبتور غياخد دوك لي زانفورماسيون نيميريك وغادي يحولهم انالوجيك باش يقرا الابيل ديالك ولا يسمع الابيل ديالك. ميم شوز ثاني تتوقع في لانفيرس. الوغ لي تيليفون بورطابل تيكون فيهم سولمون دو كونفرتيسور انالوجيك نيميريك و نيميريك انالوجيك وواحد لانترفاس بوغ recevoir ولا donner les informations لهاد لو سيستيم دو تريتمون. في لو ميم شوز تيوقع حتى في لي ميساج ولا في الكلافي ديال بيسي. لوسكون كليك على سور واحد لو بوطون مثلا بوطون ا اوتوماتيكمون خصو يتحول اون فالور نيميريك وتمشي لا باز دو تريتمون اللي كاينه في البيسي اللي هو البروسيسور وتقرا انها راه هاد لو ميساج سي لا لتر ا عاد تكتب لك انت ا اوتوماتيكمون. الا بدلتي ديك لا توش هزيتيها وبدلتها بلاصه اخرى راه غيديك واخا توريك انت مثلا لا لتر بي يقد يكتب لك ا. علاش؟ لان في التريتمون ديالها مكتوبه في لي دوني مكتوبه لا لتر هاد لو كورون او بيان هاد لا توش هادي ايكيفالون ديال واحد لو بوطون. الوغ لي تليفون بورطابل كلهم تيستعملوا هاد اللوجيك نيميريك اللي هو ا باز 0 و 1. يعني سو سون دي باز ماتيماتيك اللي تيستعملوا في الالكترونيك نيميريك ا باز دي سيركوي انتيغري. بيان سور في لو موديول غتقراو سولمون لي موديول ولا لي سيركوي انتيغري دو باز اللي هما اللي بداو فيهم الالكترونيك نيميريك. وبيان سور اخر تكنولوجي كاينين لي لوجيك بروغرامي، يعني دي سيركوي انتيغري لي بروغرامي اللي منهم لو ميكرو كونترولور هو تيدير هاد الخدمات كاملين اللي قلنا دابا. سيرتو في هاد لا توش اللي قلنا دابا توش ا بي وهذا كلهم في لو سيستيم نيميريك. الوغ لي باز ماتيماتيك لو بليز يوتيليزي هي لا باز ديسيمال. لا باز ديسيمال هي لا باز 10 فيها الارقام اللي كاينين في هاد لا باز من 0 حتى 9. يعني هي لا باز اللي معروفه قرينا فيها من الابتدائي. كاين لا باز بينير هي لا باز 2 فيها 0 و 1 ارقام اللي كاين في هاد لا باز.
وكاينه لا باز اوكتال، هي لا باز ويت اللي فيها من صفر حتى لسبعة، يعني ما فيهاش الارقام 8 و9. يعني ما غتلقاش، يعني الا لقيتي شي رقم 8 و9 في هاد لا باز، يعني راه لو نومبر ما تينتميش لا باز اوكتال. وكاينه لا ديرنيير باز هي لا باز هكزاديسيمال، وبيان لا باز 16 فيها من صفر حتى ل15. بالنسبه من 10 ل 15 نسميهم حروف ا بي سي دي او اف. ايكيفالون مثلا ا هي ايكيفالون 10، بي هي 11، سي 12، 13، 14، 15. دونك هادو هما لي باز ماتيماتيك لي بلوز يوتيليزي. دونك اول باز كانت هي لا باز بينير 0 1، من بعد كرياو لي زوتر باز بور سامبليفيكاسيون. لا كونفرسيون اونتر لي باز تنديرو دو ميثود. دونك لا ميثود الاولى نبداو بلا كونفرسيون من لا باز بينير لا باز ديسيمال، ou bien من لا باز 8 لا باز ديسيمال، ou bien من لا باز 16 لا باز ديسيمال. الوغ هاد الطريقه تدار بنفس لا ميثود كيلكو سوا لا باز اللي بدينا منها، المهم هو نمشيو لا باز ديسيمال. الوغ بوغ فيغ هاد لا كونفرسيون تناخدو واحد لو نومبر. هاد لو نومبر اللي تيكون في لا باز مثلا باغ اكزومبل في لا باز بينير في ارقام سولمون 0 و 1، فيه اون بارتي اللي قبل من الفاصله تيتسمى اون بارتي اونتيي، ومن ورا الفاصله تيتسمى اون بارتي فراكسيونيل. الوغ تنشدو العدد الاول تنضربوه في لا باز لا بويسونس 0، العدد الثاني في لا باز لا بويسونس 1، ابخي في لا باز لا بويسونس 2 لا بويسونس 3 انسي دو سويت. تنبقاو نضربو في لا بويسونس، ومن ورا الفاصله يعني لا بارتي اونتيير تنضربو في لا بويسونس لا باز لا بويسونس موان 1 موان 2 موان 3 موان 4 انسي دو سويت. دونك هنا الواحد الاولاني هو 1 في 2 أس 4، الزيرو غتضرب في 2 أس 3، الواحد غيتضرب في 2 أس 2، الواحد عاوتاني غيتضرب في 2 أس 1، والزيرو غيتضرب في 2 أس 0. كما قلنا اللي من ورا الفاصلة يعني لا بارتي اونتيي ولا بارتي فراكسيونيل باردون غيتضرب 0 في 2 على بويسونس موان 2، والواحد غيتضرب في 2 على بويسونس موان 2. الوغ 2 أس 4 هي 16، في واحد هي 16، 2 أس 3 هي 8 في 0 دونك هي 0، 2 أس 2 هي 4 فوا واحد هي 4، 2 أس 1 هي 2 في واحد هي 2، 2 أس 0 هي 1 مضروبة في 0 تعطيني 0، 2 أس ناقص 1 هي 1 على 2. دونك نكتبو هنا الأرقام ديال كل واحد باش نديرو من بعد لاصوم. دونك 16 0 4 هنا 2، هنايا 0 في 1 0، هنايا 0.5. هنا الأغلبية تيغلطو في هاد لي دو زيكزومبل، هاد لي بارتي الاخرين هما اي عدد أس 0 تساوي 1، تيغلطو فيها بزاف، تيغلطو في 10 لا بويسونس موان. الوغ 2 أس ناقص 1 راه هي 1 على 2 تساوي 0.5، زائد و 2 أس ناقص 2 راه هي 1 على 2 أس 2 اللي هي 1 على 4 اللي هي 0.25. فهم؟ دونك درنا لا الصوم نلقاو 16 زائد 4 هي 20 زائد 2 هي 22. دونك هذا هو لا بارتي اونتيير. ولا بارتي فراكسيونيل غنلقاو هو 0.25. دونك هنا حرت 0 حرت 0.5 في 0 هي 0، دونك ما كتبنا في الاول 0.5. دونك غيبقى لينا سولمون لو نومبر اللي درنا لا الصوم غتبقى لك هي 22.25 في لا باز ديسيمال. لو تنكتبو هاد العدد في لا باز ديسيمال. ميم شوز بالنسبة لي زوتر باز. دونك في لا باز اوكتال
غتلقى 3 مضروبة في 8 أس جوج، 7 في 8 أس واحد، 2 في 8 أس زيرو، 0 في 8 أس ناقص واحد، 6 في 8 أس ناقص جوج. فهم واش نديرو لا الصوم. ميم شوز بالنسبة لا باز إكزاديسيمال، دونك تا هي اف في 16 أس واحد، دي في 16 أس زيرو، جوج في 16 أس ناقص واحد، و أ في 16 أس ناقص جوج. دونك هنايا الكالكول اللي تيكون شوية ديفيسيل هو هذا. دونك 6 في جوج أس 8 أس ناقص جوج راه هي 6 على 8 أس جوج اللي هي 6 على 64، هي 0.1562. دونك تكتب هاد لو نومبر هو اللي شوية طويل. كاين دي كالكولاتريس اللي تيديروا هاد لا كونفرسيون فيهم تكتب لها عدد اون ديسيمال، تيكتب لك تتورك على بينير تيحولها لك ديريكتومون. يعني وهاد لي كالكولاتريس بارفوا تيكونوا ممنوعين في لي زيكزامان، مي تنخدم كاين اللي تيخدم بهم. الوغ بالنسبه للهكزاديسيمال اللي خصك تعرف هو ترومبلاسي هاد الحروف اف ب15، دي هي 13، او ا هي 10، و ابخي تدير الكالكول. دونك 16 أس ناقص جوج راه هي 1 على 16 أس جوج. دونك خصك دير لها كالكولاتريس باش تلقى هداك العدد اللي غيخرج لك بيان سور في الريزولطا 253,1604.065. دونك باز كبيرة. دونك دابا نشوفو الطريقة العكس، يعني نبدا من لا باز ديسيمال وغنمشي لا باز بينار اللي هي جوج، ولا لا باز 8 ولا لا باز 16. دونك في هاد الحالة تاني كاينه نفس الطريقة وحدة تتابليكا، هو نبدا من لا باز 10 وغنمشي لواحد نوتخ باز. الوغ لو نومبر تيتكون قلنا من بارتي اونتيير و اون بارتي فراكسيونيل. دونك لا بارتي اونتيير تنقسم على لا باز اللي غنحول ليها، ولا بارتي فراكسيونيل تنضرب في لا باز اللي غنحول ليها. دونك سوا غنحول للجوج، سوا غنحول ل8، سوا غنحول ل16. الوغ هنا غناخدو واحد ليكزامبل. دونك غناخدو واحد العدد اللي هو 91.4. كنعاودو نكتبو هنايا فاصلة 4 من لا باز ديسيمال غنحولوها لا باز بينار اللي هي لا باز جوج. دونك شغنديرو تناخدو لو نومبر اونتيير اللي هو 91 غنقسموه على جوج. دونك 91 مقسوم على جوج غتعطيني هي 45 ونص. نورمالمون باش نكتبش ونص تنكتب 45. دونك 45 في جوج هي 90، غيشيط ليا واحد تنكتب في لو غيست واحد. نشد ديك 45 عاوتاني تنقسمها على جوج تعطيني 22. بيان سور تعطيني 22 ونص، نكتبها 22. 22 في جوج هي 22 هي 44، غيشيط ليا عاوتاني واحد. 22 غنقسمها على جوج تعطيني 11 في جوج 22 مغيشيط والو، دونك كنكتب زيرو. 11 مقسومة على جوج هي 5 وغيشيط واحد. 5 غنقسمها على جوج غيعطيني هي جوج غيشيط عاوتاني واحد. واحد مقسوم على جوج، دونك جوج بعدا مقسوم على جوج غيعطيني واحد غيشيط زيرو، وواحد مقسوم على جوج فيه زيرو وغيشيط داك الواحد اللي قسمت. واش نقرا لو نومبر من التحت للفوق. دونك غنقرا الاعداد من التحت للفوق، يعني غنقرا واحد تابعو زيرو تابعو واحد تابعو واحد اخر تابعو زيرو تابعو واحد تابعو واحد. دونك باش نكتبو العدد كيما بحال هكا من التحت للفوق ديال داكشي اللي شاط لينا من القسمه. بيان سور ديما الا قسمت على جوج راه غيشيط ليا سوا زيرو سوا واحد، ما غيشيطش ليا اكثر من هادشي. كاين اللي تيدير طريقه واحده اخرى بهذا الشكل. دونك 91 مقسوم على جوج دونك فيها 45 غيبقى واحد، مقسوم على جوج فيها 22 غيبقى واحد، مقسوم على جوج فيها 11 غيبقى زيرو، دونك الباقي زيرو. مقسومة على جوج فيها 5 غيبقى واحد، مقسومة على جوج فيها جوج غيبقى واحد، مقسومة عاوتاني على جوج فيها واحد غيبقى زيرو، والواحد مقسوم على جوج
فيه زيرو وغيبقى واحد. الوغ اوتوماتيكمون تتسالي القسمة ملي تلقى في الاخر زيرو، وتنقرا العدد من التحت الفوق، ونقرا واحد زيرو جوج وحدات زيرو جوج وحدات اخرين. دونك هدا لا بارتي اونتيير. ديما تنديرو هاد العملية، تنقسم على لا باز اللي غنحول لها، سوا غنحول لا باز جوج نقسم على جوج، سوا غنحول لا باز 8 نقسم على 8، سوا غنحول لا باز 16 نقسم على 16. بالنسبة لا بارتي فراكسيونيل، دونك هي 0.4 غنشدها غنضربها في لا باز اللي غنحول لها. دونك 0.4 في جوج هي تعطيني 0.8. تناخد هاد الصفر تنكتبو، دونك هنا غنديرو فاصلة ونكتب صفر. مفهوم؟ تناخد داك العدد كامل 0.8 تنعاود نضربو في جوج. دونك إلا ضربنا 0.8 في جوج غيعطيني 1.6. الوغ هداك الواحد عاوتاني غناخد داك الواحد ونكتبو تاني في بلاصة الفاصلة. هاد المرة غنحولو نردو زيرو، رومبلاسيه بزيرو. كانت عندي 1.6 غتولي عندي 0.6. غنضربها عاوتاني في جوج تعطيني 1.2. تاني غناخد واحد نحطو في بلاصتو ونرومبلاسي تاني بزيرو، تولي عندي 0.2. نضربها في جوج عطيني هي 0.4. دونك غنكتب تاني الزيرو، دونك 0.4 عاوتاني غنضربها في جوج عطيني 0.8. غنلقى تاني الزيرو ونكتب زيرو، ونبقى غادي بحال هكا. تيكونوا مطلوبين مني واش 4 الارقام ولا فاصلة ولا 5 ولا 6. دونك على حساب ليكزارسيس. دونك لا بليبار تناخدو 4 الارقام ولا الفاصلة. هادشي الا ما كانت عطاتك حتى شي حاجه حتى شي انفورماسيون تاخد 4 الارقام ابخي الفيرغول. دونك هادي لا كونفرسيون تدار بهاد الطريقه، سوا حولنا من 10 ل 2، سوا حولنا من 10 ل 8، سوا حولنا من 10 ل 16. دونك تنخدمو بهاد لا ميثود هادي، بارتي اونتيير بوحدو ولا بارتي فراكسيونيل بوحدو. الوغ كاينه اون اوتر ميثود اللي كاينه بين لا باز 8 ولا باز 2. دونك كاين واحد لو طابلو، كل عدد اون نوكتال عنده ايكيفالون ديالو اون بينار. دونك صفر هي 000، الواحد هي 001، جوج هي 010، 3 هي 11، 4 هي 100، 5 101، 6 110، 7 هي 111. دونك هادي تلقاوهم اوتوماتيكمون ولا درنا لا كونفرسيون كيما درنا دابا من الديسيمال للبينار، تلقاو هاد الاعداد هادو تنخدمو بهم حتى في الاوكتال. الوغ الطريقه باش نديرو لا كونفرسيون من الاوكتال للبينار ولا العكس، تناخدو واحد العدد اون نوكتال وتنحطو ليكيفالون ديالو اوتوماتيكمون بالبينار. دونك مثلا 175 لا باز 8 نحولوها لاز 2. دونك واحد هو نكتبو ليكيفالون ديالو هو 001، 7 هي 111، والخمسة هي 101. بيان سور واحد جوج زيروات هنا شايطين تنحيدهم في اليسر، تيبقى عندي العدد حيت هادو زايدين ما تيتقراوش. دونك يبقى عندي العدد اللي هو هذا. دونك 1 هو في لاباز بينار. والعكس صحيح، يعني الا كان عندك مثلا واحد العدد اون بينار اللي هو هذا، تندير جروبمون، تنجمع الاعداد. دونك كندير ديك 101 ثلاثه الارقام الاولين، عاوتاني نجمع الاعداد الثانيين 111، غيشيط ليا واحد خصني نزيد جوج صفرات باش نكمل ثلاث الارقام. دونك خصني دابا يكون عندي ثلاث ارقام. دونك جروبمون ديال لي 3 نومبر، وندير نحط كل واحد ليكيفالون ديالو. دونك 101 ليكيفالون ديالها هي 5، 111 ايكيفالون ديالها هي 7، و001 هي ايكيفالون ديالهم هي 1. دونك جوج صفرات تنزيدهم باش نكملوا ثلاث الاعداد. ضروري يكون عندي ثلاث الاعداد باش ندير هاد لا كونفرسيون من لا باز 2 لا باز 8، ولا من لا باز بينار لا باز اوكتال. بيان سور الا كانوا الفاصله حتى هي تنبداو من لا غوش فيغ لا دغوات، حيت غيتزادوا الزيروات. دونك تنزيدوهم كاملين. بالنسبه لا باز هكزاديسيمال تدير جروبمون ديال 4 الارقام. دونك 4 الارقام يعني غنجمع 1101
ويبقاو ليا واحد 3 الوحدات غنزيدهم زيرو باش يوليو رقم. دونك 0101 تعطيني هي 7، و 1101 تعطيني هي دي. دونك هادي في لاباز اكزاديسيمال تنستعمل 4 الأرقام. دونك هذا هو الفرق بين الأوكتال والإكزاديسيمال، هما دوك 3 أرقام و 4 أرقام. الوغ هنا غناخدو في الاخر واحد ليكزارسيس دابليكاسيون بوغ كومبروندر تري بيان لا ميثود ديال لا كونفرسيون. دونك ليكزارسيس فيه دو نومبر مثلا بينير غنحولو للديسيمال والاوكتال والاكزاديسيمال، والديسيمال تا هو نحولو للبينير والاوكتال والاكزاديسيمال، ونعمر الطابلو كامل. الوغ باش نعمر هاد الطابلو خصني نعرف لي دو ميثود ديال لا كونفرسيون، من الديسيمال فيغ اون اوتر باز ومن اون اوتر باز فيغ ديسيمال، ونكون عارف هاد الطابلو ديال لا كونفرسيون باش نخدم بالاوكتال والاكزاديسيمال اون ريلاسيون افيك بينير. الوغ هادي اللي شفنا لابارتي الاخرى اللي شفنا دابا. دونك هي لابارتي لو بلو سامبل. دونك تنبدا بها هي الاولى. هاد لابارتي حيت ساهله ما فيهاش الحساب، يعني ما فيهاش نخدمش كالكوليتريس، سولمون تندير دي جروبمون ديال لي 3 نومبر بالنسبه اللي بغيت نمشي للاوكتال، ودي جروبمون ديال لي 4 نومبر اللي بغيت نمشي لا باز اكزا ديسيمال. الوغ لو طابلو بيان سور راه تقدر تحفظو بزاف الطرق. تقدر دير ليه ديمونستراسيون، مثلا جوج اون ديسيمال بغيت تحولها لبينار غتقسم على جوج يعطيك واحد، شاد زيرو، واحد مقسم على جوج فيه زيرو يعطيك واحد هي 10. دونك جوج هي 10 اون بينار. ميم شوز بالنسبة لتلاتة 4 5 هذا باش تلقى هذاك العدد. دونك مثلا 4 راه هي تاني تقسم على جوج يعطيك هي جوج فيها تبقى زيرو، تقسم على جوج يعطيك ثاني واحد غيبقى زيرو، تقسم على جوج فيه زيرو غيبقى واحد يعطيك هي 100. فهم؟ دونك هاد لو طابلو تيتحفظ بحال هكا، وكاين اللي كيحفظو بطرق وحدين اخرين. دونك تيدير 4 زيروات 4 الوحدات 3 زيرو جوج زيروات جوج وحدات 0 1 0 1 باش يحرف هاد لو طابلو. الوغ هنا غنبداو بلا ميثود لو بلو سامبل هي لا كونفرسيون من لا باز 2 لا باز 8. لو بلوز امبورطون هنا يكون عندك الطابلو وتكون تجمع 3 الارقام كل 3 بوحدهم. الوغ كيفاش غنديرو هاد الطريقه؟ دونك نكتبو لو نومبر اللي عندنا تمايا. دونك 4 الوحدات 0 1 فاصلة 11. الوغ لا بارتي اونتيير تندير جروبمون ديال لي 3 نومبر. الوغ غنجمع واحد 3 لي نومبر، لا بارتي فراكسيونيل تا هو غنجمع 3 لي نومبر. دونك بيان سور خاصني شي حاجه تنزيد زيروات، دونك الزيروات نبقى نزيدهم سواء ادروات سواء اغوش على حساب باش نلقى 3 نومبر. الوغ 111 هي 7، 101 هي 5، و110 هي 6. غادي تعطيني هي 75.6. دونك هذا العدد هو لا باز اوكتال. دونك نعمرها في الطابلو لا باز اوكتال. دونك بنفس الطريقة نشوفوا العدد لا ميثود انفيرس. دونك 15.7 في لا باز اوكتال ونحولوها لا باز بينار. دونك خصني ناخد واحد نكتبو بثلاث الارقام. دونك في ثلاث الارقام نكتب هي 0 0 1. رقم 5 بغيت نكتبو ثلاث الارقام نكتب هي 101. دونك سويفون الطابلو اللي كاين. دونك 5 هي 101 فاصلة، وتبقى ليا 7. 7 لا شتي في لو طابلو هي 111، يعني 1 1 1. دونك 7 نكتب ثاني 111 يعني 1 1 1. فهم؟ ومن بعد نروبورتي هاد لو نومبر في الطابلو. بيان سور واحد جوج زيروات غير زايدين هنايا متيتحسبوش، دوك نقد نحيدهم. غتبقى عندي 1101.111. دونك تنكتبها في لو طابلو ديال البينار. 1 1 0 1 فيرغول 1 1 1.
فهم. دونك دابا شلنا هاد لا ميثود بين البينير و الاوكتال. الوغ نشوفو اون اوتر ميثود من البينير ليكزاديسيمال. دونك نعاودو نكتبو تاني لو نومبر ديالنا. دونك من البينير ليكزاديسيمال قلنا تنديرو جروبمون ديال 4 نومبر. الوغ نكتبو دابا الرقم الاول اللي بدينا بيه ديال البينير اللي هو 4 الوحدات 0 1 فيرغول 2 وحدات. الوغ جروبمون ديال 4 الارقام بيان سور تيخصونا الزيروات تنزيدوهم. دونك هنا جبنا 4، ثاني غنجمعو 4 غنزيدو 2 زيروات باش نكملو 4. ومن الفاصلات يعني خصنا نزيدو 2 زيروات في لوطخ كوتي باش نكملو 4. الوغ ليكيفالون ديالو في الطابلو تشوف 0 0 11 في الطابلو غتلقى هي 3. 1101 ايكيفالون ديالو في ليكزاديسيمال هو لا لتر دي. و 1100 ليكيفالون ديالها في ليكزاديسيمال هي لا لتر سي. الوغ تيولي عندي لي نومبر هو 3 دي فيرغول سي. دونك هنا عمرنا لو طابلو غابيدمون افيك لو جروبمون ديال 4 نومبر. ميم شوز بالنسبه من ليكزاديسيمال للبينار. دونك عندي 11 غنحولها دونك في لاباز هكزاديسيمال غنحولها للبينار. الوغ نكتب واحد في 4 الارقام. دونك واحد في 4 الارقام هو 0 0 0 1. الواحد الاخر تا هو في 4 الارقام 0 0 0 1. الوغ هادوك الزيروات غيكونو عندنا من نديرو بهم ويبقى عندي هاد لو نومبر هذا. دونك واحد 3 زيروات واحد غنكتبو في البينار. الوغ هاد لا ميثود بلو سامبل دغيا تنعمرو بها لو طابلو. دونك بقات ليا هاد لو نومبر هذا نحولو للاوكتال، ولو نومبر اللي لقينا في الاول حتى هو نحولو ليكزاديسيمال باش نكملو لو طابلو ديال لا بارتي اوكتال ديال لا بارتي هكزاديسيمال. الوغ العدد اللي خرجينا قبيله هو 1101.111. هادي غنحولوها ليكزاديسيمال. دونك نزيدوها زيرو باش تولي 4 لي نومبر، وهنا راه ديجا 4 لي نومبر. دونك 1101 في لو طابلو هي دي، و 1110 ايكيفالون هي او. الوغ دي فيرغول او. فهم. دابا غناخدو لو دوزيام نومبر لقينا في الاخر اللي هو 1001 3 زيروات واحد، ونحولوه للاوكتال غنجمعو 3 لي نومبر. دونك كنجمعو 3 الاولين، وهنا غنزيدو زيرو باش نجمعو 3 اخرين. دونك 0 10 هي جوج، و 0 0 1 هي واحد. دونك الثاني هي 21 في لاباز اوكتال. الوغ هنايا كملنا هاد لا ميثود ديال البينير والاوكتال والبينير والهكزاديسيمال. تيبقى ليا سولمون اللي عندهم علاقه بالديسيمال يعني في لاباز 10. دونك غنلقى توجور هاد لا كولون ولا لين ديال الديسيمال خاويين، حيت غنستعملو اون اوتر ميثود ماشي بحال هاد لا ميثود هادي. دونك تنستعملو اما لا فورم بولينوميال اللي هي لا كومبوزيسيون ديال لو نومبر اون ديسيمال، والعكس نستعملو نقسمو البارتي اونتيير والبارتي فراكسيونيل كل واحد بوحدو. لو ناخدو دابا اون نومبر بينير ونحولوه نداو من الديسيمال نحولو للبينير. الوغ ناخدو 20 هي لا بارتي اونتيير
مقسوم على جوج فيها 10 والباقي زيرو، مقسوم على جوج فيها 5 والباقي زيرو، مقسوم على جوج فيها جوج والباقي واحد، مقسوم على جوج فيها واحد والباقي زيرو، مقسوم على جوج فيها زيرو والباقي واحد. قلنا غنقراو من التحت الفوق، يعني غنقراو زيرو واحد زيرو واحد جوج زيروات. دونك تنكتبو هداك لو نومبر ديال لا بارتي اونتيير. فاصلة بارتي اونتي فراكسيونير غتبقى 0.5 غنضربها في جوج. دونك 0.5 في جوج هي 1.0. دونك قلنا تناخدو داك الواحد تنكتبوه تنرومبلاسيوه بزيرو، تنرومبلاسيوه بزيرو يبقى 0.0. غنضربو عاوتاني في لاباز دو، يبقى ليا غير الزروات. دونك يبقاو غير الزروات، دونك سي با لابين باش نكتب غير الزروات اللي غيشيطو. بيان سور كاينين بزاف المرات تتبقى ديما تيبقاو يخرجوا لك اعداد. دونك يسوفي باش تاخد سولمون 4 نومبر ابخي لو فيرغول، وبعض المرات تلغي تلقى الزيرو، دونك تتسالي القسمه ديالك. دونك دابا لقينا لو نومبر بينار، نقدو هو نيت ناخدو ونحولوه للاوكتال ونحولوه ليكزاديسيمال، ونقدو نبقاو نخدمو بنفس لا ميثود 20.5 نحولوها الاوكتال. دونك 20 نقسمو على 8 و 0.5 هي نضربوها في 8 وتعطيني ديريكتومون لا باز اوكتال. دونك هنا لو غروبمون غيعطيني هي 24.4. دونك بيان سور زدنا جوج زيروات، واحد زدنا جوج زيروات ولات 4، و100 الاخرى هي 4، و0.10 هي 0.10 هي جوج. غروبمون ديال 4 نومبر غيعطيني هي 14.8. دونك الا خدمنا ديريكتومون بلا باز بينار. دونك هاد لا كونفرسيون ديال من البينار للاوكتال ولا ليكزاديسيمال يسوفي باش تكون الطابلو حافظو مزيان، دغيا غتجيك ساهله حيت غروبمون ديال 3 نومبر و 4 نومبر معروفين غتكتبهم ديريكتوم. دونك دابا نعاودو نكملو، بقى لينا واحد لو كولون ديال الديسيمال. الوغ لا ميثود فورم بولينوميال. دونك غناخدو مثلا نومبر بينار نحولوه للديسيمال. دونك قلنا تنكتبو له نومبر بينار وتنديرو دابا الملتيبليكاسيون باغ لا باز لا بويسونس. الوغ واحد في جوج أس 5 زائد الواحد الثاني في جوج أس 4 زائد واحد في جوج أس 3 زائد واحد في جوج أس جوج زائد زيرو في جوج أس واحد زائد واحد في جوج أس زيرو. مورا الفاصلات نديرو تاني واحد في جوج أس ناقص واحد زائد واحد في جوج أس ناقص جوج، وتنديرو الكالكول. دونك جوج أس 5 هي 32، جوج أس 4 هي 16، جوج أس 3 هي 8، جوج أس جوج هي 4. هنايا حرت ديجا مضروبة في زيرو دونك تاني زيرو. جوج أس زيرو هي واحد، جوج أس ناقص واحد هي 0.5، وجوج أس ناقص جوج هي 0.25. دونك إلا درنا التوتال دونك 32 زائد 48 و16 زائد 24 دونك هي 60، وواحد هي 61.75 في لاباز ديسيمال. دونك لقيت هاد العدد 61.75 في لاباز ديسيمال. دونك نقد ندير نفس العملية في الأعداد الآخرين البينار نحولهم للديسيمال، مي هاد المرة نبدلو شوية الطريقة، ناخدو من لاباز دابا اوكتال ونحولو لاباز ديسيمال. دونك من لاباز اوكتال ديسيمال بيان سور غنملتيبلي بار لاباز هي لاباز 8. دونك غناخدو 15.7 في لاباز اوكتال، غنديرو دونك واحد في 8 أس واحد زائد 5 في 8 أس زيرو زائد 7 في 8 أس ناقص واحد تساوي. دونك 8 أس واحد هي 8، 8 أس زيرو هي واحد في 5 هي 5، و 8 أس ناقص واحد هي 7 على 8. دونك هادي خصها كالكوليتريس باش تحسب
دونك ندوزو للكالكولاتريس، نحسبو 7 على 8 شحال تساوي. دونك 7 مقسوم على 8 تساوي 0.875. دونك نكتبو 0.875. الوغ 8 زائد 5 دونك هي 13.875. الوغ هذا هو العدد اون باز ديسيمال. دونك تنكتبو هنايا 13.875. نقدو نلقاوه ترى درنا نفس العملية من لاباز بيناغ لاباز ديسيمال باش نتأكدو واش الريزولتا صحيحة ولا لا. الوغ نفس العملية ناخدوها دابا. دونك نمشيو من ليكزاديسيمال فيغ لو ديسيمال. دونك هي نفس العملية. دونك 1 في 16 أس 1 زائد 1 في 16 أس 0. هادي تجيك سهلة. دونك 11 قلنا في لاباز هكزاديسيمال نحولوها للديسيمال. دونك هنا مكاين لا فيرغول لا والو. دونك 1 في 16 أس 1 زائد 1 في 16 أس 0. دونك 16 أس 1 هي 16، 16 أس 0 هي 1. دونك تاني هي 17. دونك نكتب ديريكتومون لو نومبر 17. الوغ لا ميثود هي هادي. دونك الا درتي هاد لو طابلو بحال هكا سي كوريكتومون مزيان، راه فهمتي لا ميثود دو كونفرسيون. بيان سور تقديرها دونك كما درنا دابا. دونك 1 في 2 أس 4 زائد 0 في 2 أس 3 زائد 0 في 2 أس 2 زائد 0 في 2 أس 1 زائد 1 في 2 أس 0 صاجلك نفس الريزولت. دونك هادي بوغ فيريفيكاسيون. دونك 2 أس 4 تعطيك هي 16، الأخرين غيعطيوك 0 حيت ملتيبلي بار 0. دونك هنا 0 وهنا 0 وهنا 1. الوغ 16 زائد 1 هي 17. دونك ميم ريزولتا. دونك هادي باش تفيريفي ان لا ريزولتا صحيحة. دونك الا درتي هاد الطابلو راه فهمتي لا كونفرسيون اونتر لي باس. لو بلوز امبورطون هادشي ما تحتاجوش بزاف في الالكترونيك، مي لو سيركو انتيغري تيديرو هادشي انتيغر لداخل، مي شر لابد منه. خاصك تعرف هاد لو سيستيم. هادشي اللي كاين.